من دون سمنة ومن دون زبدة. اليوم حنعمل المعمول بالزيت، أوفر وأرخص معمول ممكن تعملوه بالبيت بهالأوضاع الصعبة. والأحلى من هيك المعمول ما بقلبه سميد كلياته بالطحين وما بقلبه خميرة، يعني معمول خفيف وظريف، مكوناته متوفرة عنا وما فيه أي تعقيد. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. بيلزملنا 3 أكواب طحين منخول مع نصف كوب نشا ذرة و3 ملاعق كبار حليب بودرة. فينا نستغني عن الحليب إذا ما متوفر، ومنحط معهم ملاعقة صغيرة من المحلب ليعطينا نكهة للمعمول، بس إذا ما متوفر عندكم فيكن تستغنوا عنه. ومنحط عليهم نصف كوب من السكر ومنخلطهم مع بعضهم منيح. وهلأ بدنا نضيف عليهم كوب من الزيت النباتي وبدنا نفرك المكونات على الخفيف فيه. بهيدي الطريقة منضمن بأنه الطحين ما يعملنا مثل العجينة بس ينفرك بالزيت، فبتصير بعدين العجينة بتفت عنا وما بتكون معجنة. ما تشدوا كتير على العجينة، يعني بس هيك فركة خفيفة نتأكد انه الطحين تغلف بالزيت وخلص بيكون تمام. ننتقل للخطوة اللي بعدها. منضيف هلأ ملعقة كبيرة مي زهر وملعقة كبيرة مي ورد، بالإضافة لربع كوب من المي ما تضيفوها دفعة واحدة، ضيفوا نصها. خلطوا المكونات مع بعضها شوي ورجعوا ضيفوا إذا احتجتوا. بدنا العجينة تكون ماسكة على بعضها بنفس الوقت، مش كتير ناشفة وكتير قاسية ولا كتير رخوة كمان. هلأ بهيدي المرحلة إذا احتجتوا أي سوائل بعدين من بعد ما ضفنا الربع كوب، بتضيفوا مي زهر أو مي ورد حتى تعطوا نكهة أطيب، ساعتها ما منضيف مي زيادة. أنا حضيف بس هيك ملعقة واحدة حتى تعطيها طراوة أكتر، وانتو على النظر بتشوفوا يمكن ما تحتاجوا سوائل زيادة، يمكن تحتاجوا طحين. كل نوع طحين عن طحين بيفرق. كرمال هيك قلتلكن على النظر انتو بتشوفوا كيف العجينة وبتضيفوا لأي شي بدكن تعدلوه. العجينة هون بتكون مختلفة عن عجينة المعمول اللي بالسمنة، فما تستغربوا إذا حسيتوا في شوية فرق. المهم تكون كامشة على بعضها. ومثل ما قلنا إذا حسيتوا إنه بدها شوية طحين بتصيروا بتضيفوا هيك ملعقة. أنا ما حضيف لأنه خلص وصلت للقوام المطلوب، بس أنتوا على النظر بتضيفوا اللي بتحتاجوه. المهم ما تكتروا، كله شوي شوي حتى نوصل للقوام المطلوب. منغطي عليها ومنريحها 15 دقيقة بالبراد، بس تكون العجينة باردة بتعطينا نتيجة أفضل. هلا لحشوة التمر بيلزملنا 500 جرام أو نصف كيلو من التمر المطحون. منضيف عليه 3 ملاعق كبار زيت نباتي وملعقة صغيرة قرفة. منخلطهم مع بعضهم حتى نحس إنه صارت عجينة متجانسة وما عم تلزق بالإيدين. وأكيد انتو فيكن تحطوا أي حشوة جوا المعمول، بس أنا حطيت أكتر حشوة اقتصادية حتى يكون المعمول كلياته اقتصادي من العجينة للحشوة. حتى نريح حالنا منجهز التمر ومنعمله كرات بهيدا الشكل. منصير بعدين بس نمد العجينة بإيدينا، ما علينا إلا نحط كرة جوا كل وحدة ونشكل قطعة المعمول. وهلأ بعد ما بردت العجينة فينا نشتغل فيها بسهولة. منمدها بإيدنا بهيدا الشكل ومنحط جواتها التمر. حاولوا توازنوا بين كمية التمر وكمية العجينة تما يكون في شي أكتر من شي. والقالب يلي عم تحطوا جواته المعمول حطوا عليه شوية طحين وانفضوا مثل ما أنا عملتون، هيك بتضمنوا بإنه ما يلزق عندكن. فيكن كمان تحطوا نايلون لاصق وتحطوا جواته القطع. منحط قطعة المعمول وبنضغط عليها ضغطة بالإيد وبنرجع بعدين بنخبطها كم خبطة على إيدنا وبتصير بتطلع. وهلا عملت أول صينية صغيرة حفوتها على الفرن درجة حرارة 200. الفرن بده يكون كتير حامي، النار من الأسفل بالرف الوسط لمدة 10 دقايق، بعدين منحمر من فوق. وهيدي الصينية التانية، كل ما تخلصوا كمية وتعبوا الصينية بتفوتوها على الفرن، وهي بالفرن بتكونوا عم تعملوا الباقي. ما منشيلن أول ما يكونوا طالعين من الفرن لأنه بيكون قوام العجينة شوي خفيف. بنتركن شوي لحتى يبردوا وبعدين بيصيروا جاهزين للتقديم. ومثل ما شايفين بدقايق عملت عجينة هالمعمول، ما بدها أي جهد ولا أي تعب ولا نطرة. عملناها من دون سمنة ومن دون زبدة وحتى كمان من دون خميرة ومن دون سميد، يعني عشوي حقول من دون معمول. عن جد وصفة كتير سهلة وكتير لذيذة وسريعة. والأهم من هيك إنه على طلبكن وصفة اقتصادية بهالأوضاع الصعبة بنقدر نعمل هيك معمول سريع ولذيذ بنفس الوقت. العجينة كتير لذيذة، طعمتها طيبة، منا معجنة أبدا ولا قاسية وبتفت معنا.
وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. كل سنة وانتو بألف خير. صحتين وهنا.